باقا نسمع غير الله يدير لها شي تاويل الخير. الناس كيدعيو معاها تخرج من داك الكريدي وتخرج داكشي اللي غرقت في راسها. دابا هي داتها بنيه ديال انها تغير الناس منها، والناس كيدعيو معاها تفك من داك الشيء. شحال تغيري من الناس؟ حياتك شتي انت انسانه مبهدله وغتبقاي عايشه مبهدله وغتموتي مبهدله، غتموتي مبهدله، حيت قلبك كحل، قلبك مزويج، قلبك ماشي ابيض، ماشي انسانه طيبة باش تعيشي حياة زوينة. غادا تشري دار كلها كريدي وتغرق راسها في الكريدي باش تسمع عندها الدار 100 مليون، وحتى شي واحد ما غيرتيه، وحتى شي واحد. كتحاول تبين انا عايشه حياة زوينه، ما كتعيش حياة زوينة نهائيا، حياتك خايبه، قلبك كحل. شي كل دليل قلبك الخايب، نيتك الخايبة، داخله بنيه خايبة بزاف. وشوفي فين وصلت، تبقاي ديما مبهدله. اما انا اللي كنت كندور من دار لدار، كندور من دار لدار، كنقلب على اسره، كنقلب على حنان، كنقلب على دفء. مشيت عند عمي، عجبني الحال بزاف معاهم، اقسم بالله الا ما كرهتش كنت بقيت معاهم اكثر، ما كرهتش، ما سخيتش بهم نهار الثاني، ما سخيتش بهم. كنقلب على اسره. انا الا كنت كندور من دار لدار كندور كنقلب على هادشي. اما كنتي انت عشتي نفس الظروف ديالي، اول حاجة تقلب عليها هي الحجاب. طبعا هي راجل، حيت حياتك كتعرفي اللي كتشوفي في حياتك. كي كنتي انت في بلاصتي غتمشي تقصدي نيشان الزنقة، وراكي عارفه، حيت انت انسانه راكم عارفين، فهمتي؟ يعني انا مشيت كندور من دار لدار كنقلب على اسره نتخشى معاهم ونعيش معاهم مزيان، ماشي مزيان، ما بغيتش نعيش مزيان ماديا، انا نعيش كيف ما كنت، انا نعيش حياة بسيطة وزوينه. هادشي اللي خليني كندور. ولا كنت كندور الحمد لله قلبي ابيض، مازال ربي غادي يسهل عليا، باقا صغيرة، نيتي زوينة مع الناس، ما كنغدرش الناس، ما كنأذيش الناس. قولوا لي شي واحد من غيرها هي كيقول فيا شي حاجة ما هياش، دخلوا عندما بغيتو، كنبقاو عائلة كندابزو نصالحوا. وفاش كندابزو ما عمر شي واحد يهضر عليا هكا ويقول لي انني اذيته ولا غدرته، لا نهائيا. قلبي زوين وان شاء الله ربي غيسهل عليا، وكنثق كل ثقة ديالي في الله سبحانه وتعالى غادي نعيش حياة زوينة. ختم الفيديو ديال البنات حيت صافي عييت بالهضره، وانسان ما تستاهلش انني نضيع عليها الوقت ونوض نحط كاميرا ونجلس نهضر، ولكن الناس ما عارفينش بزاف د الحوايج. يعني مازال غادي يكون فيديو واحد اخر فيه انا ولا غير معنى ولا اي حاجة. شوفوا باش تعرفوا انسان ما قدرش يواجه، يعني غير المعاني وكذا. صافي شوفوا المعاني غير معنى وحده غنولي نجاوب عليها حتى يتحبس هادشي. ومازال كاين بزاف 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 د الحوايج مع الوقت. انسان غادي يسكت غادي يسكت، والايام بيناتنا يوقع اللي وقع. انا ما بقيت كنخاف من حتى شي حاجة. شنو غنعيش حياتي كيفاش من هكا؟ شنو مثلا غدعيني غنشد؟ صافي اللي بغى يوقع يوقع، غنسكت غنسكت ما.